بما اني زبون دويم سوق الربح. الاخ هون عامل جائزة على الاندومي، شوفوا يا جماعة. قال اربح جائزة اندومي انت وحظك قد تصل الى 500 يورو، فنحن هلا رح نجرب حظنا. تمام؟ تعالوا لنشوف بركي بنربح نحن وياكم. شو؟ لا والله ما فيها شيء. شو هذا؟ لا هي ظرف بهارات. راح جرب واحد ثاني، ربحنا ربحنا، ما ربحنا بكفي. اللي بده يجرب يجرب واحد واثنين، مو بيشتري لي 10 كراتين يقعد يورط حاله. من تحت بيكون في شغلات هيك تمام مزبطة. والله في خير يا محمد، يا محمد، يا محمد، لك ما بتتخيلوا شو طلع يا شباب. لك 500. يو لك قد ايه صار لكم ما شايفينها هاي؟ هي made in سوريا، ها صنع سوريا هذا الحكي ها. بس علي الحلال هي احلى من ال 500 يورو. ليش؟ انا بقول لكم ليش. بتعمل هيك هي ريحة البلد يا اخي. الله، انا بالنسبة الي احلى من 500 يورو. شوفوا ها صنع سوريا، اندومي صنع سوريا، عم يحطوا جوائز، الله يجزيهم الخير.